لاميا قولي لي كاين كليون بزاف برا؟ خالتي لا غير هما داخلين لي بخومي كليون. تفضل احكي واش عندك. خالتي لالا انا جيت نشوف عندك الزهر. جيت تشوف الزهر؟ قول لي نشوف لك بالفيسبوك ولا باليوتيوب ولا بتويتر؟ بصح حسب الحطه تاعك ماكش تاع تويتر باسكو غالي عليك. الفيسبوك ولا ماشي كنتو تشوفوا بالكارطه وليتو تشوفوا بالفيسبوك؟ ها الكارطه بكري وقتنا ولا ناكش من كارطه تاع جدك هذا. هيا نشوف لك ولا نحبس؟ بصح خالتي لالا هذا الفيسبوك غاليه. ها قولي وشحال عندك انت؟ انا عندي غير 20,000 هذا ما كان. 20,000 شني 20,000 هذا تاع شي؟ انا نخلص لا كونيكسيون غاليه وتجيب لي 20,000. لا خرجي عليا. ها وراسك كذا هذا بقداش هذا الفيسبوك؟ شوف عندي 20 مليون با بلوس. هذا له طبيب ولا؟ ها خال طبيب. لا طبيب يشوف لك بالفيسبوك يشوف لك الزهره. ها قول هيا ديجا روح ديجاج. ها وراسك عايشك. لا انا نبي غير نشوف لك لكن هذيك اللي تبغيني نزوج بها ولا لا وراسك قلت لك لا برا. ها وراسك لا وراسك لا انا ما عنديش زوجي. خلاص سي بون ما تندبش على راسي هاك غير غثني. هيا قول لي شحال عندك؟ اي هذا ما عندك غير 20,000 صح؟ عندي 25,000 تاعتك. 25,000 وين انت مالكش تاع فيسبوك، انت تاع اس ام اس نشوف لك بالبورطابل خير. هيا هات نيميرو التليفون تاعك. فيها نيميرو ولا يا خالتي لا ما تشوفيليش بالفيسبوك. لا ما زلت باك بالفيسبوك ديجا كيفاش نشوف لك في الفيسبوك؟ انت امي معايا في الفيسبوك تنشوف لك. هاي هات النيميرو تاعك خلينا نشوف لك بلي اس ام اس. هاي انت كبير تشوف هذيك اسكو لك تديها ولا لا؟ شوف راهي كتبت لك ا بلس وان شاء الله. شوف الشي اللي درتو فيا كامل ان شاء الله يا ربي يخليك ديما لولا شي لولا قالت لك ان شاء الله ربي يخليك ديما ضحك. اخرجك قلقتني. شوفي لاميا لو بروشان ما نحبش حتى واحد تدخلي لي هكا برك تلقاي واحد عنده سيليكات دخلي سيري 5 سيري 6 كاع سيريات بصح الار 4 لير 2 نو فهمتي؟ هيا او سويفون. شوفي خالتي لالا انا يعني نبغي واحد وهذا اللي نبغيها اجي صاحبتي وراني بغيتك تطلقيه وتجيبيه ليا واني هنا مهم طلقيه منها. حيه كبيره هذه تاع تويتر. هذيك تاع تويتر هو اللي يفريها لك بصح لازم لك العطف دراهم باش نقول لك. شوفي تاتا لالا كيما تقولين هنا عباك انا بابا لاباس بينا بتلابايير لاباس بيه متخميش خلاص. ما كاين حتى مشكل. لوحي تشوفي صبعك الله لوحي. اي حرقني تاتا حرقني. حسبتها سهله ولا سيدي ديجا انا قلت لك لوحي في بلاصه فلاش ديسك لا لحيتو بلاصه لابريز يا سيدي ذلاها. لوحي تشوفي ياه وشحال عندك من عديان. هذا لا هذا لحتي غير صبعك مالا كل لحت لك راسك مالا واش نهي روزمو. شوفي راهي مرت بويك هي اللي دارت لك هذا الشيء. لا فام دو بابا بصح انا بابا ميت ما عنديش لا فام دو بابا. تكذبي فيا تكذبي في الفيسبوك وتويتر تكذبي في العلمه. هاني مبطله. صبعك لا يقول لها انا معليش كملي بس انا بغيتك تشوفي لي على هذاك الراجل اللي يبغيني مش على جال لا فامي تاعي. هاني على بالي هاني نشوف فيها هاني حكمتو. يلا الله قولي لي هذا هو السمر ولابس الاحمر عليها قال لك لا بغا يعجبك الاسمر او لبسته الاحمر تعرفي تخيري يا سني راحت لا كونيكسيون. سني قلبي صبعك بدلي صبعك الاخر. ديري صبعك تاعك راك تشوفي ديري انا حكمت. الله يبارك. هو مرتو لاباس عليهم سيدي الله لا يهبلوا. شوفي نحيت في كراعك. هلا بغيتي دوكا باش نطلقهم لازم لك حيات كبار. اول حاجه لازم لك تجيبي لي امبريمونت كولور
باش نمبيريمي كاع تصاورها ونبهدلها نبهدلها في الطرق كيما صحاب الفوت هذوك. ثاني حاجه لازم لك شحال يسيبها لولديها وباغي يخدم على روحه هو ثاني. والله واش قلتي؟ اوه تاتا كي تبروفيتي فيا وتدخل ولدك في هذا الشيء. ايوا هاي الهضره اللي ما نحبهاش. هاو لازم نحطها في النص هذيك باش نحل انفاسي وليدي هكا باش نقدروا عليه. لا واش قلتي؟ هيا تربحي هيا او سويفون ما كاش او سويفون ما كاش اللي باغي يلوح صبعه ولا كراعه ولا راسه يا سيدي. هيا نبيلاس هاي شوف لك زهرك ما كاش. يا والله لا باطل يا باطل يا ذا لها ارباح اخويا. شوف لك زهرك مكتوبك يا سيدي والله ما نحكي عليك ضارب هاي ما كانش الا هكا تقعدوا فقر في الفقر يا اخي يا اخي. هيا ربي يعاونكم بطلت الخدمه هذه ياي. يا ده والله وحش بك يا سيدي. ايوه ما على باليش منين نبدا. ستادير واش نلقى نو ستادير tu fais des efforts عندك des efforts راك ديري des efforts en plus ملايكه comme on dit الملايكه تاعك خفاف quoi c'est léger donc c'est-à-dire que tu as عندك البروفيل تاع humorista هذه ثاني كره هذاك اللي واسمه اللي كان يتكلم على اللغه وعلى زيدها هذه اللي في الكوليس زيدها في اللغه دونك tu as cette personnalité d'humoriste. عندي مشكل معك في ماشي في l'idée des sketchs. C'est-à-dire اللي يخدم لك les sketchs n'a pas encore trouvé les chutes comiques. Même l'idée, les idées sont plus ou moins bien. Mais en même temps, مانيش عارف كيفاش il y a quelque chose qui manque. في les chutes, في les vannes comme on dit dans le métier. Donc c'est léger, c'est plaisant, تبعو, mais en même temps خاصة هذيك le comique, le vrai. D'ailleurs, tu remarques, on sent que le public rame تبع, mais avec un sourire, pas avec un vrai rire. Tu vois? Donc je ne sais pas chauffer مع اللي يكتب لك les textes. كتبتو انا هذا. ايه؟ كتبتو انا هذا. كتبت فانتيا ولا كم قلتي لي كاين ثانيك راجلك يكتب لك aussi les textes. Je sais pas. Tu as un problème de texte. Mais en même temps, en tant que comédienne, tu as les possibilités de faire ce travail-là. Enfin, d'avoir la graine comique. Kaina, c'est léger, c'est bien. Mais voilà, on a un problème max concernant les textes et les chutes comiques. 7 sur 10. Merci. يعطيك الصحة ليليا. Oui, je suis d'accord aussi. عندك tu es positif. عندك déjà l'idée اللي مليحة. الشوافه بالانترنت يتوجهوا تقدم تاع 2013 الشوافه دوكا خلاص مي سي سا هذا هو لو كان درتينا ايماجين نعطيك ليديا صراع اونتر الشوافه تاع الانترنت وتجيب الشوافه تاع الصح تاع القديم الو كاين صراع بيناتهم لا تو بي فير بوكو دو شوز تو فوا مي جو سي با دخلتي في واحد سكيتش هذيك تاع او سويفون هذا ومع تعاوزاه كيما السمانه اللي فاتت وانا قلت لك essaye de tu vois creuser autre chose tu vois هذيك تاع او سويفون يجي بعد لا ليست روج هنايا حاوزتيه جو سي با ولا خلصوك ولا ما خلصوكش حتى نستنى ولا خلصوك tu vois un petit peu alors هذه un petit peu bon l'idée c'est pour ça en plus le public aussi يحب يتجاوب معك باسكو tu es là tu عندك سي عندك الروح هذيك tu سي بيان بوزيتيف مي مانيش عارف كيفاش انا نعطيك 7.5 على 10 نص هذاك فيه البركه شكرا ليليا بون الور كنا